السلام حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة فطوركم، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. انا كنوجد في الفطور، مازال دخلت الكوزينة معطلة اليوم. اوف، خلي على الله وصافي. عرفتي اش غنديروا في هاد الشتا اللي كطيح؟ غنعمل الرفيسه يا خوتي، حق الله العظيم. ها انتما شفتوا، باقا تنعجن فيها ومرونه وكلشي كيطيب، كلشي كيطخطخ. خليكم معايا تسالي ونوريكم داك الشكل النهائي يا اختي، تشهاه الخاطر. حيت عرفتي شتا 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 واحد شتا، عرفتي الحمد لله على ربي بني عطانا هاد الخير. دابا غادي نعرقها بهاد الرفيسه اللي غندير بالدجاج يا اختي، وغنبطبطها ونتلحلها فوق داك الفوطاي، واراكنا live في الليل يا اختي. مرحبا. المهم نطيبهم ونتلاقاو. دابا غادي نسقيه هاد الشيء ونوريكم كيفاش غادي يجي يا اختي. شوفوا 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 الزينة في هاد الشتا واعر.